السلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم دابا رجعت معكم الخميسات. هنا اختي عراضه عند العائله، عند بنت عمت ماما، وتبارك الله مسكينه كبرات بينا وما خلات ما حطات، الله يعطيها صحيحتها. دارت لنا البنات جوج قصاعي ديال الرفيسه، تبارك الله ما شاء الله، ما نقول لكمش البنات المذاق والشكل وداكشي، الله يعطيها صحيحتها يا ربي. الله يعطيك وهانتوما كتشوفوا الصحة. معايا هذه اختي القصيعه ديال خالتي البنات، حيت ما فيهاش الملحه، حيت خالتي عندها مشكل ديال tension ودرت لها ما فيهاش الملحه. هانتوما يا اختي شوفوا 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 العائله، والله البنات لا كبروا بينا زعما الصراحه. نتوما شوفوا البنات القصيعات ما شاء الله غزالين كيحمقوا يا البنات، بداك الديكور ديالهم والبنه ديالهم، يا سلام، زعما الصراحة ما تسخيش بها. انا البنات رديت معايا لوجين، وهاد البنات كما قلت لكم هانتوما يا اختي شوفوا، وما نساتش خالتي، تهلات فيها البنات، دارت لها قصيعه صغيرة وصايبتها لها يا اختي، وقالت لها قلدت المراة، قلت لها ما ديريش فيها حتى نقطة الملحه. وشوفوا يا اختي المعزه، لهلا يخطي العائلة ولهلا يخطي الخوت ولهلا يخطي الحباب ولهلا يخطي الجماعة مع الحباب، تبارك الله البنات. حتى حنا العائلة ديالنا زعما الصراحة ما كبيراش بزاف، حتى حنا عندنا دار عمتي ودار عمي، هادو هما البنات زعما اللي عندنا، زعما هما اللي كنمشيو عندهم وفي مناسبات وكلشي، ما نقدروش نديرو شي مناسبة الا ما كانوش، وحتى هما كذلك الا ما كان الا زعما الا كانت شي مناسبة ضروري ما يحضروا مالين الدار. والبنات زعما اش نقول لكم البنات، دائما كتشوفي بنادم غير من le geste اللي كيدير معاك كتعرفي واش كيبغيك ولا ما كيبغيكش. شوفوا تبارك الله البنات ال goûter ما خلات ما حطات، الله يعطيها صحيحتها والله يحفظها يا ربي ويتاويهم ويعطيهم كاع داكشي اللي كيتمناو يا ربي. هانتوما البنات هنا دار عمتي ودار عمي مجموعين عند بنت عمت ماما. هانتوما البنات شوفوا تبارك الله جوج طبالي ما شاء الله، بال goûter بالقصاعي بكلشي، الله يعطيهم صحيحتهم يا ربي. قلت نشارك معكم مقتطفات من الفيديو وهكا كيفاش دازت العراضه وداك الشيء البنات، خصوصا يعني راه بزاف الناس كيتسناو هاد الفيديوهات هادو وكيعجبوهم صراحة هاد الفيديوهات. يلا يلا ما تنساونيش بشي commentaire زوين وما تنساونيش ب les likes، وشكرا لكل واحد كيخلي ليا like ديالو commentaire زوين، الله يعطيهم الصحة. زعما كيسولوا فيا وكيقولوا لي حنا راه كنتفرجوا في الفيديوهات ديالك وحنا راه متابعين معاك وحنا راه سافرنا معاك. لهلا يخطيكم بزاف، لهلا يخطيكم، والله يخليكم ديما ديما الفوق الفوق، ويعطيكم ربي صحيحتكم وكاع اللي كيتمنى شي حاجة يا ربي. وهنا قلت اختي نصور لكم الصالون، حمقني البنات الصالون. شوفوا البنات كي داير الرومي غزال، حمقني والله الا حمقني. شوفوا المنظر ديالو والديكورات ديالو، تبارك الله عندها الذوق ما شاء الله عليهم، الله يحفظهم يا ربي. هانتوما البنات شوفوا التريه حمقاتني غزاله تبارك الله، داكشي كله متول وكلشي مقاد. هنا البنات راه من بعد ما داروا ال goûter ما بغيتش نصور ملي كانوا الناس هكا مجموعين، فقلت خليه حتى يخرجوا داكشي عاد صورت لكم البنات. حمقني الصراحة صالون غزال، المنظر ديالو فن البنات. اي والله يعطيهم صحيحتهم وتبارك الله ما شاء الله عليهم، الله يحفظهم يا ربي. وما تنسونيش بشي commentaire زوين، اللي اول مرة يشوف القناة ما ينساش يضغط على زر الاشتراك باش يوصل جديد. والى اللقاء.